السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم وصفات هدايه. نتمنى يا ربي تكونوا كدوزوا هذا رمضان بصحه جيده وكدوزوه ويحقق لكم ربي كل ما كتمناو. فكيف ما عارفين بان العيد قرب، وبغيت نشارك معكم الحلوه اللي غنصايب حليوات زوينين. فاول فقلت غادي نبدا هذا الفيديو هذا، غندير معكم شكيلات ديال صابلي كيجيو زوينين، كتجي معلكه وزوينه. فبلا ما نطول عليكم، بالنسبه للمقادير فاش كنحتاجو هنايا 250 غرام ديال الزبده كيف ما كتشوفوا. غنحتاجو 200 غرام اي ما يعادل زلافه ديال السنيده. غنحتاجو من 200 حتى 300 مليلتر ديال الزيت اي ما يعادل من كاس ونص حتى 2 كيسان ديال العنبه. غنحتاجو 2 معالق كبار ديال الحليب بودر، يمكن لكم تستغناو عليه. قبيصه الملحه. غنحتاجو يا اما النكهه ديال صابلي، اولا نحتاجو هنا بسكوي صابلي، ها هو انا شديته وطحنته. غنحتاجو هنايا ثلاثه البيضات. وبالنسبه للدقيق فاحنا غادي نحتاجو تقريبا واحد كيلو، يعني على حسب الطحين واش كيشرب ولا لا. يعني تقدروا ديروا كيلو كامله اولا تخليو منها واحد شويه. نمروا دابا لتحضير العجين ديال هاد الصابلي هذا. فبالنسبه للتحضير، فاول حاجه نبدا بها هي 250 غرام ديال الزبده اللي تكون بحراره ديال المطبخ باش تجيكم سهله في الخدمه. وغادي نزيد عليها السنيده بحال هكا، وغادي نزيد عليها الملحه، ها هي خبيصه صافي. وكنبدا نخدم هاد الزبده مع السنيده حتى كتولي لينا اون بوماد. نبقى نخدمها بحال هكا. الزبده السنيده كنزيد دابا الزيت، غادي ثاني نبدا نخلطو هكا كلشي. الزيت مع الزبده السنيده. فانا دابا غادي نضيف ثلاثه البيضات. غادي نزيدو دوك 2 معالق ديال بودره الحليب، وغادي نزيد حيت داك الصابلي اللي طحنت اولا هيرنيس اولا اللي كان عندكم كيعطي كو زويون. صافي ونخلط بحال هكا هانتوما. ودابا ان شاء الله غادي نبدا نضيف في الدقيق. ها هو هنا عندي كيلو ديال الدقيق، غنبدا نضيف فيه بالتدريج بحال هكا.
البنات العجين ديال صابلي من بعد ما جمعت فهي هزت ليا بالضبط كيلو ديال الدقيق. بالنسبه للدقيق اللي عندي انا هزت ليا كيلو. ها نتوما العجين كيجي ما كيجيش قاصح بزاف وما كيجيش هشيش بزاف بحال هكا. دابا البنات انا غادي نغطيها بالفيلم اليمونتير ونديرها في الثلاجه تبات ليله كامله. بالنسبه اللي مزروب بها فهو يخليها واحد ساعه ولا ساعتين في الثلاجه ويبدا يخدمها باش تجيكم مزيان. البنات من بعد ما باتت لي العجينه في الثلاجه فانا دابا هنا خديت اول كره. فانا قسمتها على جوج، غندير جوج اشكال ديال صابلي. خديت هنايا راه انا ديجا بديت الخدمه وقلت نوريكم الطريقه. ها نتوما كناخذ كره بحال هكا. انا غنخدمها البنات بالدقيق. ها نتوما ولا بغيتو ديروا بلاستيكه ديروها غير بالدقيق باش تضمنوا انها ما غاديش تلصق معاكم. صافي وكنزيد الدقيق حتى من الفوق. واخا يبان لكم بحال هكا الدقيق كثير راه ملي كتبداو كدلكوا حيتاش الصابلي فيه الزبده. ها نتوما يعني راه كيشرب. فدابا ان شاء الله غنشد المدلك. غنبدا ندير اول حاجه بحال هكا. هانتوما واخا تشق معاكم بحال هكا راه ماشي مشكل. هانتوما هانتوما ما نديرها لا رقيقه لا غليظه. ونضمن بان كاع يعني بحال السمك ديال هنا بحال السمك ديال هنا يكونوا في سمك واحد اي فرق واحد. دابا انا غادي ناخذ هاد الطابع هذا كنديرو بحال هكا في الدقيق باش نضمن انها ما تلصقش ليا. صافي وكنبدا نطبع. ها نتوما المهم البنات من بعد ما ساليت الطبيعه ديال الحلوه كامله فهنا غادي نستعن بموس بحال هكا. صافي وكنبدا نهزها كنحيد داكشي اللي لاصق غنحيدو بحال هكا. هاد الدقيق كامل غيتحيد ونستف في اللاطه بحال هكا. ها نتوما ساهله. ها نتوما صافي وكنحط في اللاطه اللي غندخل الفران. راه ساهل. هانتوما البنات هنا من هذه هي داكشي اللي بقى ليا ملي بقات هاد العجينه عاود جمعتها وغادي نعاود ندلكها. هانتوما باش تعرفوا العجينه راها هشيشه. هانتوما تخدموها غير بشويه تستعنوا بالدقيق وما تخافوش. انا غنوريكم اللاطه لان الدقيق راه ما كيبقاش يبان. Take it real soon. You know we got what you need, baby. So take it, move along. I said we got what you need, honey. Come and groove along. Come on. Rolling on it high. هانتوما البنات دوك الزوائد اللي كيبقاو ليا منين كنطبع كنشدهم كنجمعهم هكا في بلاصتهم وكنسد عليهم. عاد غادي نرجع لهم هكا في الاخر نكمل بهم. هانتوما البنات الحلوه من بعد ما قطعتها بالقطاعه اولا شكلتها الشكل اللي بغيت انا. هانتوما رغم هذاك الدقيق كامل اللي درت هانتوما دابا كتشوفوا راه ما فيهاش زعما الدقيق راه بحال ما دايراش ليها الدقيق. دابا البنات غادي ندخلها الفران نشعل عليها لتحت وندير عافيه مهيله
وهي ما حد داك الطيب ما حد هذاك ما حد داك الذهب. ملي تبان لكم بدات كذهب صافي بقاو معاه بشويه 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 حتى طيب. دابا انا غادي ندخلها الفران ونبدا الشكل الثاني ان شاء الله. الشكل الثاني اللي غادي ندير البنات هو هذا، ها هو بحال الورده، هو اللي غادي ندير. راه نفس الخدمه ديال العجينه الاولى، يعني غير الطابع اللي مختلف. هانتوما صافي ونبدا بحال هكا نطبع حتى نكمل تاني كميه العجين اللي عندي. ديك الساعه نرجعو باش نوريكم الحلوه ملي غادي طيب والتزيين اللي غادي ندير. هانتوما البنات الشكل الاول ها هو من بعد ما طاب فهو كيجي عليه الشكل هذا. فانا دابا غادي ناخذ هكا الصفايه تكون رق من هكا اولا بحال هكا ماشي مشكل. صافي وكندير بحال هكا السكر كلاصي وكنبدا ندير هكا على الحلوه كامله. هذا هو الشكل الاول. غادي ناخذ دابا هاد الكونفيتور هذا ديال المشماش وغادي نزيد عليه ملون احمر، ولا بغيتو تخليوه بحال هكا خليوه. ها هو هذا راه ملون غذائي ونحرك بحال هكا. Oh, honey, come along. You gotta feel it. دابا هاد صار لي هذا ها هو التحت ديالو وكندير غير شي شويه. انا نبدا على بركه الله بحال هكا صافي ونحطها بحال هكا. هانتوما وديروا غير هكا حيت ملي غادي تحطوا فوقها بحال هكا غادي داكشي غادي يسيح لكم من الجناب. هانتوما صافي نكملوا على هذا الشكل هذا حتى نكمل الحلوه كامله. هانتوما هنا من بعد ما درت الكونفيتور الحلوه كامله اي الطبقه الاولى، فدابا غادي ناخذ هذيك الطبقه الثانيه اللي درت فيها السكر كلاصي ونبدا نحطها بحال هكا. Come on, groove along. That's it, baby. I know you're on a roll, sweet honey. Let's take it real slow. You know we got what you need, baby. So take it, move along. I said we got what you need, honey. Come and groove along. Come on. Rolling on the highway, beating up. فهذا بالنسبه للشكل الاول ها هو كيجي على هذا الشكل هذا. دابا ندوزو باش نقادو الشكل الثاني. بالنسبه لبنات الشكل الثاني فانا هنا خديت معلقه ديال الناباج والكليكوز درتهم شي شويه يدفاو باش يطلقوا حيت كانت عندي في الثلاجه. وناخذ شيته وغادي نبدا ندهن في الوجه ديال صابلي بحال هكا. ناخذ بحال هكا مزيان ندهن مزيان. هانتوما
دابا البنات غنشد كوكا كونكاسير ديجا حمرتو، خديتو حمرتو شي شويه، ونبدا ندردر فيه بحال هكا على كاع الحلوى. ولا تبقاو تشدوا الحلوى وديروا ليها بحال هكا تفندوها وتحطوها احسن، ولا تشدوا الحلوى وتحطوها بحال هكا تفندوها وتحطوها احسن. صافي حتى نكمل الصابي ديالي كامل ونرجع معاكم. هانتوما البنات الشكل الثاني، فانا غندير له الكونفيتور عادي ما لونتو ما والو، حتى هو غندير له نفس الشكل نفس الطريقه اللي درت في الاول. ندير له الكونفيتور الوسط ونحط هنا. هانتوما ديجا وريتكم الطريقه. Come on, can you move along? That's it, baby. I know you're on a roll, sweet honey. Let's take it real slow. You know we got what you need. هاي البنات الحلوى ديالي من بعد ما وجدات، فهما جوج شكال بعجينه وحده كيجيو مختلفين تماما. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. ها هما كيجيو، فنتمنى هادشي يعجبكم ان شاء الله ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساوش ديروا لي جيم وتبارطاجيو الفيديو مع اكبر عدد من صحابكم وعائلتكم. مبروك العيد ديالكم مسبقا. السلام عليكم، مع فيديو جاي ان شاء الله وصفه جديده.